نواة التمر العادي نزيل منه النواة أو البلح. نضعها على النار مع التحريك المستمر حتى تصبح سوداء مثل الفحم. يصبح عندنا بهذا الشكل. نقوم بهرسه. يصبح لدينا مسحوق بهذا القوام وهذا الشكل. نضيف لها زيت الزيتون ملعقتين كبيرتين. ونضيف زيت جوز الهند 4 ملاعق كبيرة. بطريقة المساج من الجذور إلى الأطراف هكذا. مشطيها جيدا ونامي حتى الصباح. هذه الوصفة تستخدم ليلة كاملة، كل يوم استعملها، هي صالحة للاستعمال حتى تنتهي الكمية. احتفظوا بها في مكان جاف ومظلم. دائما أثناء الاستعمال نمزج الخليط ونمشط الرموش والحواجب من الجذور إلى الأطراف. نطبقها قبل الذهاب إلى النوم ونتركها إلى الصباح. هيا بنا لأعرفكم كيفية تحضير الوصفة الثانية في تكثيف الحواجب وإطالة الرموش وتكثيفها. نحتاج إلى زيت السمسم. زيت السمسم غني بالمواد الفعالة التي تنمي البصيلة وتغذيها وتكثفها. زيت السمسم يكثف بصيلات الحواجب وبصيلات الرموش، يسرع في
إنبات الفراغات الموجودة في الحواجب، كما أنه يطول الرموش بطريقة طبيعية آمنة. 4 ملاعق كبيرة من زيت السمسم. جل الألوفيرا، يمكنكم استخدام جل النبتة. نضيف لها زيت اللوز، زيت اللوز الحلو. نضع الخلطة في علبة، هي جاهزة للاستعمال، وبفرشاة يعني ماسكارا تكون نظيفة نمشط الرموش والحواجب من الجذور إلى الأطراف. نمشط الحواجب جيدا ونتركها حتى الصباح، يعني ليلة كاملة. وفي الصباح نغسل العيون والحواجب جيدا. يوميا قبل الذهاب إلى النوم نستعمل هذه الخلطة.